عليكم الحبايب ديالي، كي عاملين؟ مزيانين بخير الصحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بالف الف خير. معكم ميك اب ارتست فوزيه الزيانه. مرحبا بكم معي دائما في القناه ديالي، دائما مع الجديد. اليوم جيت وجبت لكم فيديو طب فيديو خاص بالكونتور، لان بزاف وصاوني بخصوص الطريقه كيفاش يعملوا الكونتور. وانا اليوم جبت لكم الطريقه كيفاش نعملوا الكونتور، طريقه سهله وبسيطه. هاد الطريقه كيفاش نضاعفوا النيف، كيفاش نضاعفوا الوجه ديالنا. صراحه غادي نحاول نختصر لكم ونعمل لكم واحد الدقائق معدوده، يعني واحد دقائق بسيطه باش حتى الاستفاده تجيكم سهله، يعني دغيا تستافدوا. ما نكثرش عليكم بزاف وما غاديش نحاول ما نضخمش الموضوع، فهمتوني؟ يعني انا ما خصنيش نضخم لكم الموضوع باش يجيكم، حاول يجيكم ساهل. انا عندي الحساسيه اليوم، انا مروحه ومع ذلك خصني نخدم. لو انني مروحه غادي نخدم لكم فيديو ليكم، وغادي نحاول ما امكن. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وغادي خصنا اوليجي نبداو. وقبل ما نبداو غادي نحتاجو الكونتور. الكونتور كاين فيه جوج لي مارك، كاين كونتور ليكيد وكاين كونتور مثلا مات ولا بودر. انا غادي نوريكم بجوج، وامكانكم هذيك الساعه الطريقه كيفاش تختاروا ما بين هذا او ما بين هذا. حبايب ديالي، الكونتور كما قلت لكم كاينه كونتور اللي كيكون هيدا سائل باش نفهمكم اكثر، وكاينه كونتور اللي كيكون بودر، يعني كيكون هكا غابر كيف ما كتشوفوا بالدرجات ديالو، يعني على حسب الدرجه ديال اللي ديجا فيها لابو، واش مفتوحه مغلوقه متوسطه. هادشي اللي كاين. دابا غادي نخدموا، انا كيعجبني نخدم بالهذا بالليكيد الصراحه احسن. ملي بنات اللي في الدار بغاو خارجين بغاو شي كونتور خفيف ظريف، انا غادي نوريكم الصراحه طريقه بالليكيد الصراحه سهله. يعني من بعد ما كتكونوا خارجين مثلا مزروبين، ماشي للخدمه ولا ماشي للعمل ديالكم، خاصكم شي حاجه اللي هي ساهله، يعني تخدموا عليكم غير روتوش بسيطه. انا الصراحه نوريكم هاد الروتوش اللي هي سهله بزاف. كتجي هنا عند الطرف ديال الحاجب، يعني في البدايه ديال الحاجب، شفتوا؟ طري من يدي. كتجي لهنا وكتهبط هكا كيف ما بغيتي نتينا، شفتوا؟ نجي لهنا نحاول، مع انني وجهي ما عامله لا فونديشن لا والو. انا اليوم جيت غير باش نوريكم الطريقه كيفاش نخدموا الكونتور. شا هيا حبايب ديالي، كما قلت لكم صراحه هي سهله. كتخدموا بحال هكا هنايا وهنايا، كتعمروا من ديال الخد. من بعد ما كتكونوا خدمتوا الفونديشن ديالكم كتخدموا هكا بهذه الطريقه، كتوصلوا احسن من هنايا الحاشيه ديال الشفايف ديالنا حتى لهنا. شوفوا كيفاش عامله، يعني كتجبد من هنا لهنا. انا وريتكم الطريقه ديال الكود اللي هي سهله، ديك الساعه من بعد كتكملوا هنايا. انا غنوريكم الطريقه ديال الفونديشن مع الكونتور باش سهله غتجيكم. حبايب ديالي، طريقه الكونتور اللي كنخدم بها انا غنوريها لكم، شني انا حاولت نقرب الكاميرا اكثر باش تشوفوا الفرق اللي كاين. انتم غتشوفوا الصراحه كنجيبوا خط من الاول حاجب، شفتوا؟ حتى لهنا كيف ما شفتوا. كنجيبوا هذا الخط هذا كيف ما كتشوفوا. اوكي. غنجيو لهنا باش نضاعفوا. خصنا نجيبوا العظمه اللي تحت الخد، باش تشوفوا العظمه اللي تحت الخد خصنا من هيدا، يعني غتجيبوها. شوفوا، حاولوا تلاحظوا مزيان من الاول الاذن، هي من الاول ديالها، وكنهبطوا حتى كنصافيو هنايا. نجيبو هيدا نجيبو هنايا باش نضاعفوا شويه من الوجه، وابار هنايا. شفتوا؟ هو كيف ما كتشوفوا
دابا سنوصلهم لهنايا. هنايا بغينا نقصوا من الطول ديال الانف. شبرو غادي نجيو هنايا غنشدو هكا حتى من هنايا. كاينين الناس اللي عندهم هاد لابارتي هادي هيدا جات باينه، جات باينه هذا، هادوك هما اللي محتاجين باش يخدموا هاد لابارتي هادي. شا الطريقه اللي هي مهمه بزاف هي كيفاش تماسي هادشي هذا. الكونتور حنا كنحاولوا ما امكن ما نجروهش، يعني ما خصوش يتجر كما كتشوفوا. كتعاونوا بيدكم بطبيعه الحال. هنايا اللي شديته الطريقه ديال كيفاش تخدميه هو انك خصك تحاول ما امكن يعني تعمق. ملي كنكونوا كنخدموا انا جيت عامله بحال ديك بحال الشلوح، هذيك الشرطه اللي كاينه الشلوح هنا عادي. شوف هنايا باش كتحاول تخدم هذا الخط هذا، يعني نجيو هكا بحال اللي كتشوفوا هاني. شوف حتى هذا غنخدموه بنفس الطريقه. هاد الموطع هادي انا عندي شويه شحيمه هنايا. شوف خص عمقي بالكونتور معليش. الفيديوز ديالي شو كيفاش خدمنا الكونتور. حنا باش نطبقوا الكونتور باش نزيدو نبينو الملامح ديال الكونتور، انا غادي نوريكم الطريقه ديال البودر كيفاش نحطوا البودر. هنا البودر باش نبينو الشكل النهائي ديال الكونتور ديالنا خصنا نخدموا بودر بجوج ديال الدرجات، يعني الدرجه اللي مفتوحه خصنا نخدموها في اونسيسير ديالنا، والدرجه اللي مغلوقه غنخدموها في كامل الوجه. الدرجه المفتوحه غنخدموها حتى في هنايا في جهه الانف في الاعلى وجهه ديال الخد من التحت. نتوما تشوفوا كيفاش نعملها. الحبايب ديالي كتشدوا دائما البودر من بعد. اللي بغى يعمل اونتيسير يعملو، اللي مبغاش كيبقى القرار ديالو. مي انا غادي نحاول نوريكم بالطريقه كيفاش نخدموا البودر. هنا الدرجه اللي مفتوحه هي اللي خدمناها هنايا. من بعد عاد غنشبروا ونعملوا الدرجه اللي هي بطبيعه الحال اغمق على هيدا. الدرجه هذه الصراحه غنخدموا ببودر اخرى اللي غتكون اغمق، ما فيها بس واخا نخدموا بها كيما بغينا. هنا غادي نشدو هنايا غير باش ما يهربش داك اللون اللي خدمنا به حنايا ديال الكونتور. باش نزيدو نبينو الخدمه كتر ماشي طعم. هذيك الاتجاه اللي حنا غلقناه غنحاول نزيدو نعملو له حتى شويه ديال فراجو. انا هكا اوكي باش نظهروا هاد العمليه هذه كامله. شو نوريكم واحد القضيه. حنا خدمنا الكونتور على الطريقه مجبده، يعني الطريقه باش نحفوا الوجه حتى باش نخدموا حنايا فراجو ديالنا ما نخدموش نشدو نعرضو، نخدموا بالطريقه من التحت للاعلى هكا. شو هكا يعني كتخدم الفوق.
باش كتجبد الوجه ديالك وكتنحتو اكثر واكثر. غادي نخدموا غير شويه ديال الهايلايت ديالنا غير في المنطقه اللي حنايا خدمنا لها الكونتور. هنايا ملي نوصلوا للنتيجه هذا فحال كنخفوا يدنا من الهايلايت. هاني كتشوفوا هنا باش كنطلع كنبين الراس ديال الشفايف ديالي، وهنايا العظمه. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي. كنتمنى تكون عجبتكم الطريقه كيفاش تخدموا الكونتور بوحدكم في الدار، يعني خارجين خدامين معروضين شي حاجه هيدا خفيفه بسيطه. خففت لكم الموضوع بواحد السهوله باش يجيكم ساهل الموضوع. اللي ما ان شاء الله ديك الساعه نعمل لكم كونتور خاص برفع الخد. حبايب ديالي كنتمنى تكون هاد الزاويه هذه باينه الاضاءه اكثر. انا كنت في الزاويه مقلوبه على الاضاءه، يعني يمكن ما كانتش كتبان لكم اكثر. هنا كنتمنى يكون بان لكم الكونتور اللي انا خدمته كيفاش جا وكيفاش بان لكم. شفتوا الصراحه انا قلت لكم هي الهدف هو ان الانسان اللي غليظ خصنا نخدموا له كونتور يكون منحف، يعني غنحفوا الوجه على غرار، على اننا نخدموا غادي نعرضوا الوجه الناس اللي هما ضعافين والناس اللي ما عندهمش العظمه ديال الخد. انا قلت لكم باقي غادي نعمل لكم حلقه خاصه كيفاش تخدموا العظمه ديال الخد، ولكن ماشي الخدمه مبينه بالميكاب، ولكن كيفاش تطلعوا العظمه بصح، يعني تغلظوا منا. حبايبي ديالي كنشكركم بزاف على المتابعه، وشكرا بزاف لكم، ولله يخليكم عليا دائما وابدا. شكرا بزاف.